الرجال. سبحان من فضل رجال على الرجال ما عده الا من شيوخ ابن الهلال. والله يجمل موقفك يا ابو بكر، كريم وابيض وجه وسن معتبر، ومقدر عند الصغير والكبير والقابلية فوق. يا مرحبا ملون يا الربع الكرام، ترحيبك تنشي كما نشوى الغمام، انظم ابيات الحكم من شرح بال، كل يسل المعرفه مثل السلال. عالربع يا ابني شهر وعن ابني بكر، يا مرحبا واهلا بكم يا ابني عمل، يا مرحبا واهلا بكم يا ابني عمر، وداعية بالقرن ترحيب كثير في منزل القلم وفي بيت الله. يا مني علا تمشي في دروب الظلام، إلى حضرنا واستوى الجمع الملام. كانك جمل فتسمع الهدر الجمال، كانك جمل فتسمع الهدر الجمال، ولا تراوغ لا يمين ولا شمال. في التهم وفي البادية وفي الحضر، ترى التراضي ما بياجي بالجبر، عند الذي حط الشحم والبنزهير قصايدك هذه بلاش يخلى. الفضل للمولى ودام الستر دام، وابشر بنا في سلم ولا في خصام، يا شاعر جاب المهزف والطوال. ووحد المولى ودام الله اكبر يدوب، وحد المولى تعال الله تعال، ووحد المولى تعال الله تعال. عبد الله صالح وعبد الله لهم عندي قدر، واعوذ بالله من التباهي والكبار. يداوي شعار ينقون الحكم من قاعبير من الغصون اللي تراها فضلها. الخير بيد الله ودام الستر دام، ابشر بنا في سلم ولا في خصام. تحت الستر دام من باب يطلع ناس تحت الستر دام، واللي شرى غالي ما دور للخصام. من سلم من حرفه يطيح في الطوال، من سلم من حرفه يطيح في الطوال. لكن يا عبد الله الشايب تعالى، من قال بي يقدر علينا ما قدر، ما دام لك علم وشور والكبر. أخصامنا حطيتهم في قاعبير، لو طاعت أشواري تراها وضرها.
سلام الله يحييكم. ارحام قفلي شوش لابدا سامعين نطوي المسافة الطويلة علشان والفعل من حرب الدول عبر الازمان من قبل يكتف الورق حافظينا يا حي جمع ما يقل درب الازمان سلايل رجال لهم بين الاوطان مش رافع يا بالكفونا سنينا والعم لا ضاقت وجه السمنشان يفرد لكم من الكرم راحتين من يبدي الحسنى إجازة بالحسان ومن مدهم بالشر تقصر سنين واليا طريق الخال من روس ويلان يا مرحبا من قلب صادق. لا تصور السلام عليكم. ابو حسن اعطنا وجهك. ابو حسن الله ابو حسن الله يسعدك. احسن والله والريحان سوا شكرا. برمات لفت حبيبي. تسلم سعد بالركبان افتى. ايوه بني بكر عيني ويني سعدكم الله. من العشاء خلص يقول الله عليك. والله اللي مع بعضكم موعد لكن ان شاء الله نزول السنه. والله من الشرف اللي بخوكم حبيب في هذا الموسم الحلو وهذا الموسم الممطر اللي يريح البشر بعضهم بعض غير قال ما عليه يجينا مطر لكن الحمد لله رحمه الله واسعه حبيب وخير من الله وانتم بعد الله الخير من الله. طيب انا ابو رعد وابو سيف ولهم واجب عندنا اكثر لكن حبيناكم وجمعناكم وكلكم ضيفان ومرحبا 160,000. تفضلوا حياكم الله. ما شفته صدق باسم دورات وسيف كثر خيرك يا ابو بكر. باسم دورات وابو سيف كثر خيرك يا ابو بكر. استاهل باسم دورات وابو سيف كثر خيرك يا ابو بكر. باسم دورات وابو سيف كثر خيرك يا ابو يا شعائر لا تمشون بنشايب المعاني من الافكار والصادره والذي ما يصون الود والقادر عرب يا عناه يا عراذيبه.
مسافر يكثر خيركم ضيفة ما قد نظرنا مثلها ضيفة ما قد نظرنا مثلها يا لا لا لا